السلام عليكم، صباح الخير والنور والسرور. كي صبحتي سيداتي وكراكي مع الشقاء؟ نتمنى راكي غاية وصحتك راها بخير، وربي ان شاء الله يقدرك ويكون في عونك وفي عوننا كاع. جبت لكم واحد الكاطو بالليمون سيداتي، شحال ما نحكي لك ونشكر لك تقولي لي لا مشي هكاك، هي بسطي داك الصبع. ايا ولا راكي جديدة معنا نقول لك الف مرحبا بك، تفضلي اشتركي وفعلي داك الجرس يا باش يجيك جديد هاد الوصفات ان شاء الله، ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. يا مرحبا بكم عند اختكم ام رجاء، ومرحبا بيا عندكم. نبداو بسم الله في العجينة. ايا غادي نديرو 150 غرام تاع المارغرين، واللي ما عندهاش الميزان غادي دير 3 تاع المعالق كبار بومبي، فهمتوا؟ ايوا زيدي 2 معالق كبار تاع الزيت هكا باش الكمية تجيكم كبيرة، فاهمين؟ هذه هي. رشي هكا شوية ملح، دوك كتب لكم المقادير في صندوق الوصف. زيدي حبه ودوك شوية ونزيدو صفار واحد اخر، سما ترفد لنا حبه بيض ونزيدو الصفار. ديري نص كاس تاع السكر، غير نص كاسه هي. وهنا ماذا بك الله يرحم فيها الوالدين، جبدي الدهان اللي هو المارغرين. انا نخدم ب كيسمه، هاني جبت زدت الصفار، انا نخدم بصول صاي، جبديه على برا ما تخليهش، فهمتي؟ غادي نديرو شوية تاع l'acide citrique اللي هو حمض الليمون، ديري معلقه صغيرة، ديري غير نصها، وزيدي شوية مستحلب اللي نديرو به الشربات. هذا مستحلب تاع الليمونه، فهمتيني سيداتي؟ باش تعطينا البنه والذوق واللون وكاع تاع. شوفي هنايا، تعرفي هذيك ال batteur راه يردح داك المارغرين، كنت خلاته في الفريجيدار تسمى باش تخدميه يغبنك، فهمتي كيفاش؟ بصح كي دروك راكي تخدمي الكاطو سيداتي، جبدي كاع المارغرين اللي عندك وديريه في البلاكار، راه البرد ما غاديش يخسر. هنا ضربيه غاية تولي لك كيما الكريمة، تشوفي هنا. ومن بعد نبداو نزيدو في الفرينة اللي هي الدقيق. غادي نزيدو الغرفيه الاولى ونبداو نغربلو فيها. ها غربليها باش تدخلي لها الهواء. وهنا غادي نزيدو نص كيس تاع الخميره الكيميائية، ديري غير نص. هاد الكاطو يجي علامة سيداتي، شنو نحكي لك وش نخلي لك هي، وما يقطع لك زعما كمية مليحة، surtout الا كثرتي المقادير. شفتوا انا شحال درت، سما نتوما لا بغيتو تكثروا هي ضعفوا المقادير. هنا غادي نلمو بيدينا ونبقاو نزيدو الفرينة حتى تولي لنا عجينه طرية. شوفوا هنا عاود عمرت غرفيه واحدة اخرى، بصح غادي ندي غير نص تاعها، نبدا نلم وندي غير نص تاعها. وانتيا قادرة تدي لك نص، قادرة تدي لك قلة، راكو فاهمين؟ شوفوا هنا كي توشيته تلاقيته عاد يلصق، زدت له غير شوية صاي. قادرة تدي لك غير ربع، انتي ما تبقايش غير تكبي طيحي عليها كي الاخر حتى تصيبيها يبست. شوفي هنا قعدي كيما هكا تحلي فيها فوق الطابله. جيبي هاد les cigares، انا شريتهم يديروا هكا، هادو شحال ما راهم 10 ب10,000، يعني ماشي غاليين. شريهم ودسيهم، تخدمي بهم حتى المملحات يجيو علامة، فهمتي كيفاش؟ مسحيهم هكا بالزيت باش كي طيبي فيهم ما يلصقولكش، تلصقلكش فيهم العجينة. جيبي هاد العجينة تاعك، ديري تحتها بورصة ولا ورق هذاك الطهي ولا اللي كان، مهم باش ما ديريلهاش الفرينة وتخسريها. ورقيها هكا وما ديريش السمك تاعها غليظ، وما ديريهاش غليظة، فاهمه؟ هي جيبي طابع يكون مستطيل، وما كاش عندك تقدري تخدمي حتى بالدائري normal. مهم كي تجي تشكلي تعرفي له صاي. شوفي كيفاش غادي ندير له، غادي تجيبي ال moule وتلويه عليه وبلعيه مليح في هذيك الفتحة صاي. شوفي ها هكا باش ما ينحلكش، وحطيه كي تحطيه يطيب حطيه على ديك الفتحة باش كاع ما تجيش باينة صاي. هنا دوك نكملوهم نديروهم كاع. قلت لكم هذا الكاطو انا نموت عليه، حامض سيدتي، الحامضات اللي يبغيو الحامض غادي يجيهم على الكوستو. يا وديريه وكما نقولوا شبعيه لوليداتك وكوليه انتي، ماشي من بعد تديه في الطباسه يا ولا لياتك يردوا لك الطورنو، يردوا لك حبه تاع الكعك كبيرة من تحت. بغي نسقسيكم نتوما اللي ديروا هاد الخدمة، زعما علاش؟ علاش واحد يجيب لك كاع الكاطو اللي عنده يجيب لك منه، يا نتوما ديروا لهم كعكه كبيرة وقريوشه مدباله يا تزفطوهم، يا المراة تجي تشوف الكاطو تاعكم ما تصيب والو، تصيب غير تحسب تعاود تولي تمده للدجاج. خيتك هنا جبت دمعه وغادي نديرو بها عاوتاني صابلي كيما هكا، هو بدوق الليمون. علاش درتها؟ باش اللي ما عندهمش السيجار يديروا sablé normal. كو فاهمين اني عارفه بلي كاين اللي ما عندهاش السيجار وما عندهاش باش تشري هذوك الحديدات، فهمتوا؟ ايا هنا كنا حمينا ال four، دخلناهم طابو. شوفوا كيفاش يطيبوا غير صوفره، ما تخليهمش حتى ينحرقوا باش الذوق تاعهم يقعد شباب، فهمتي؟ وهنا غير بالعقل حتى بردوا، انا خليتهم حتى بردوا، تقلعيهمش تمتم خاطش يكونوا طريين بزاف. شوفي غير هكا ضربيه غير بالعقل من الراس كيما هكا وقلعيه. دروك كي قلعناهم كاع غادي نديرو كريمة تاع الليمون، غادي نديرو عصير تاع ليمونه وحده اللي هو جاني نص كاس. الليمه هذه تاعي كبيرة وفيها غاية، نتوما الا ما كاش ديروا زوج صاي، وزيدوا 3 معالق تاع السكر. غادي نزيدو مستحلب الليمون، هذا اللي نخدمو به الشربات باش يعطينا اللون، واللي ما بغاتش ديرة دير شوية تاع زعفران صاي. نعاودو نجيبو كاس تاع الماء، ايوا خلطت شي ذي بعد قلبي. زيدي معاك 2 معالق تاع المايزينا، 2 معالقات، ماذا بيك ما ديريهمش bombées كيما انا باش ما تجيكش يابسة بزاف، ديريهم 2 معالقات normal ça y est. يا خلطيهم كيما هكا وديهم فوق الغاز وقعدي تحركي سيداتي. وراني عارفه بلاك عيانه وكارهه الكوزينة، انا بعدا ça y est كرهت لها جد مواليها، كون نصيب كاع ما نشوفش فيها مع هاد مش عاطيطي طلعوا في السما. شوفوا هنايا كيفاش راها هاد la crème، شفتوها؟ خليها تبرد غير شوية شوية، ماشي كيما نقولوا خليها تولي دافيه باش تطلع لك الشونتيي، فهمتي؟ خاطرش الحمان والشونتيي ما يتفاهموش. وإلا بغيتي خليها كاع تبرد خليها. تجيبي هنا 2 معالقات كبار تاع شونتيي، يعني نص كاس تاع شونتيي، وزيدي له 2 معالق كبار تاني تاع الماء ça y est. ضربيهم غاية، كي تشوفيهم طلعوا عادة زيدي لهم هذيك الكريمة تاع الليمون. شفتوا هاد الكريمة كي ساهله ساهله ماهله، ما توسخش بزاف المواعين وكاع، غير ديك الكاسرونه وهاد الزلافه. انا نخمم عليك حتى في المواعين لخاطرش راني حاسه بك انا مرا كيفك سيداتي. وهنا كي طلعت ديك الشونتيي بقاي تزيدي لها هذيك la crème. قلت لك كنت نهضر لكم على اللي تمشي زعما نتيا هذيك لاله مولاتي اللي تصيبيها غير في طباسها وتدور في نهار العيد، هي كاع كاطو اللي دارته كنتها ولا بنتها ولا ما نعرف شكون تديه تمده هي، وتجيب دير الاخر دير التبادل وتجيب غير داك الكعك القاصح هي وداك القريوش اللي نصه مهرس ولا هذاك حلوة الطابع اللي ولادهم لاحسينها من الفوق والسكر لاحسينه. والله غير نضحك معاكم، ان شاء الله ربي يدخلها علينا بالصحة والستر، وكاع احبابنا اللي ما نشتناهمش نشوفوهم في هذا العيد ان شاء الله يا ربي، ما يجي عندك كي قال غير اللي يبغيك. شوفوا هنا كيفاش غادي هادوك les cornets عمريهم من الجهة اللي من تحت، عاودي عمريهم من الفوق، وغير بالعقل اختي ما تكونكش كي الديناصور لخاطر شي لا تفتوا لك انا خاطيني، الا عصرتي عليهم غير هكا يدوبوا في الليد بقوة اللي عجينتهم صابلي بزاف ça y est. الا ما لا كونك لطيفة هنا خصك تستحضري الانوثة، فهمتي؟ غادي هنا نديرو الطليه، هاد الطليه اللي يخافوا منها ويقولك سنية يوجعوني يا سيدتي، وتقولي راكي تاكلي في الفرماج ماشي طليه، هذه تاع نفايخه. شوفي 2 معالق تاع الزيت و2 معالق تاع الماء ça y est. تبعي مليح وحلي ودنيك، ما فيهاش بياض البيض هذه. ديري معلقه تاع حليب البودره اللي هي اللحظة ça y est، وزيدي عصير نصف ليمونه. شو الليمونه هذه شحال فيها تاع العصير شتوها؟ يا وتالي مراه غالي محاينك، كاش كاع حاجة اللي نقولوا راها رخيصة كاع ما كانش، الله يلطف بينا. اي هنا عصرتي ديك الليمونه، خلطيهم كيما هكا وبداي ديري sucre glace. شتي كي ساهله، شو خلطيهم غاية حتى تذوب هذيك اللحظة. يا درا وين راكم واصلين في كتاب الله؟ نتمنى غير راكم تقراو ماكوش سامحين. هنا غادي نزيدو تاني مستحلب تاع كي اسمه المستحلب تاع الليمون اللي تاع الشربات، استعملناه في 3 مراحل، استعملناه في العجينة وفي كريمة الليمون ونعاود نديروه في الطليه. صاي هنا اللي ما تبغيش الطليه تقدر تستعمل الشوكولا البيضاء normal، وهذا ما كان لخاطرش انا بغيت نقلل عليكم شوية المصاريف. الشوكولا البيضاء راها كو شايفين 500 غرام راها ب32,000. هنا خلطي ماذا بيك غربليه هذاك sucre glace، ما ديريش الغلطة اللي درتها انا، خاطرش بقاو لي فيه حبيبات تعاود صفيته. فهمتوا نتوما؟ باش ت éviter و عليكم هاد المرحلة ديروها direct صفيوه باش يجيكم بدون حبيبات. ومن هنا نبداو ن glacer و. انتي glacer الحبة الاولى، الا شتي الطليه تاعك كاع سالت عليها هي زيدي السكر. انا هنايا زدت ال sucre glace من بعد لخاطرش الطليه هودت لي بزاف كشغل جاتني شفافة، فهمتي؟ هاد الطليه كي تيبس شو غادي نقول لك، ما تحسبيها شوكولا ما تعرفيهاش، لخاطرش ما تقساحش، تنشف بصح ما تقساحش. كاين اللي كي تذوقيها سنك تبغي تطير، تحسب راكي عند ال dentiste، كي فاهمه؟ بصح هادي علامة، جربيها وقولي لي هي و partager الفيديو الى عجبك وكاع. اي هنا كملي كاع ديريهم glacer هم. الهضرة مانيش قاده نهضر، هادي في ميسكم قيساش راني ن monter فيه، هادي في السحور، هي نص تاع فاسي راه راقد، فمي راه راقد زعما غير راني نهضر. هنا دوبي شوية شوكولا بيضاء وروحي ورواحي كما قال شعبون، روحي ورواحي ويا ما اختي ويا كيتي انا. ديري جيبي شوية هذاك كيش يقولوا له هذاك، هادو احجار تاع التزيين ولا كيسميو جدهم، حنا نقولوا له المرجان العقاش. ايا يا ودردري عليها من تكون عادة الشوكولا، شوكولا كي تذوبيها البيضة زيدي لها شوية حليب ولا شوية زيت وخلطي خلطي حتى تولي لك نيشان. وجيبي حبه تاع العقاش تكون كبيرة كيما هكا، وجيبي هذاك الورد اليابس وزوقي به. هذا غير التزيين، بغيتي تخليه كيما راه خليه، بغيتي غير ديري فيه خطوط ديري خطوط صاي. وجيبي لي كيسات وحطيه بعد قلبي ويكون واجد سهل ماهل وعلامة. و même الطليه خليها، انا درتها طليتها في الليل والصباح عادة درتها في ليكيسات باش ينشف لك غاية. وها هو في طبق التقديم، يا محلاه واحد الحموضيه الشعب دابز عليها على بالكم. حتى دسيته في ال congélateur، دسوه في الفريجيدار، اللي ما تبغيش دير في ال congélateur ديريه في الثلاجة مع الخضرة، بلعي عليه غاية باش الكريمة ما تخسرلكش وتقعد لك حتى شهر normal. ça y est ايا نتمنى عجبكم الفيديو، نروحوا نحكي لكم حكاية. هذا قالك واحد ضرب مرته قتلها، هي كي مشاو لدار الشرع مجمعين كاع هو وجوارينه كاع حاضرين الجلسة. هي كي سقساه القاضي قال له باش قتلت المراة تاعك يا ودي؟ قال له انا غير جيت نزعق، قال له غير ضربتها بال marteau للراس. هي قال له ماتت. هي بقى يتوغ جاره، هاي قال له القاضي بلع فمك انت شا دخلك؟ قال له كيش تدخلني؟ قال له marteau تاعي يعني شهر وانا نسقسي فيه وين راه ويقول لي غير ما راهش عندي ولد الحرام. شوفي سيدتي هاني قصيتها معكم، شوفوا الكريمة هذيك الطليه طرية كلشي طري، جربيها و partager ها مع صحاباتك الا تبغين وفيخه. ايا خليتكم على خير، بسلامه.